السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكون اموركم على خير وبخير. بغيت نتقاسم معكم هاد الحريشات اللي كيجيو رطبين وهشاش وبمكونات اللي بساطين. وقبل البنات ما نبداو في المقادير، كنتمنى اي وحده شافت la vidéo ديالي تفعل زر الجرس وتشترك في القناة ديالي باش يوصلها اي جديد، وتضغط على j'aime وتشارك la vidéo مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائدة للجميع. وندوزو المقادير على بركة الله. عندنا هنايا نصف كيلو ديال السميده الرقيقة، معاهم نصف كاس ديال الزيت، معاهم دانون طبيعي بدون سكر اختياري، معاهم ملعقة كبيرة ديال العسل، ونصف خمارة حمراء 4 غرام، وفانيليا، ومع ملعقة كبيرة ديال سكر سنيده، شوية ديال الملحة، وشوية ديال الخميره ديال الدار. كنضيفو هنايا داك الزيت على داك السميده، ومن بعد كنضيفو فانيليا، وكنخلطو مزيان حتى كيدخلنا داك الزيت مع السميد. من بعد كنضيفو الملحة، وكنوضعو حتى داك السكر ملعقة كبيرة. وكنخلطوا المكونات مزيان، ومن بعد كنضيفوا لهم ملعقة كبيرة ديال العسل. كنبقاو نخلطوا حتى كتنسجم لنا داك المكونات مزيان. ومن بعد البنات كنضيفو داك الخميره غير نصف ملعقة كبيرة، غير شوية قبيصه، مع ملعقة كبيرة ديال العسل. من بعد هنايا كنضيفو داك الخماره حمراء. غير النصف، 4 غرام. ومن بعد كنوضعو داك دانون بدون سكر. وبالنسبة للماء عندنا 2 كيسان، كنضيفو في الاول الكاس الاول وكنخلطو، ما كنعجنوش، غير كنخلطو بالاصابع ديالنا. وكنضيفو هنايا الكاس الثاني، كنعاود نكرر ما كنعجنوش، غير كنخلطو بالاصابع ديالنا باش كتنجح لينا الحريشات ديالنا وما كيجيوش معجنين. ومن بعد كنغطيوها بلاستيكه وكنخليوها ترتاح واحد ربع ساعة. من بعد ما ارتاحت لينا هنايا شكلتهم على شكل دوائر صغار بداك السيركل الا كان عندنا متوفر، الا كان ما متوفرش كنشكلوهم بداك الغطايه ديال النوتيلا. هنا من بعد ما درتهم فوق البوطه يطيبوا. كنطيبوهم على نار متوسطه، نحطهم كيطيبوا وحنا كنقلبوا فيهم باش كيتحمروا كاع الجوانب. وها هما البنات هنايا من بعد ما طابوا راهم كيجيو محمرين وهشاش في نفس الوقت، وكنتمنى تجربوهم وتخليو لي تعاليق زوينة. وبصحتكم البنات.